أرح فؤادك من هم الوجودات وارجع إلى الله عن ماض وعن آت واستغفر الله من ذنب وقعت به فالله بالفضل ماحٍ للخطيئات. فلما رآه مستقرا عنده، هذا اللي عنده علم من الكتاب، كان أستاذ سليمان، لما سيدنا سليمان أستاذه، هذا كان مريد من مريدينه، فبده يبين فضل المعلم في فضل تلميذه. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. شوف كمان يا ابني، عند النعم والعز والعظمة ما تغلبك النعم، تحولك إلى بطران، تحولك إلى مغرور، إلى متعالي على الناس، إلى جبار، إلى متكبر، إلى غير مبالي بأحكام الله، بحقوق الخلق. اعذر، لما رأى أنه تلميذ من تلاميذه هيك، والتلميذ اللي بسرت فيك، قال له قبل أن تقوم من مقامك، فسخر له الجن والإنس. قال هذا من فضل ربي ليبلوني، معنى ليبلوني ليرى عملي، ليرى عملي هل أشكر، هل أزداد تواضعا لله. النبي لما فتح مكة أعداؤه اللي ما أخذ له نوع من أنواع الاضطهاد والمطاردة والإيذاء، دخل مكة منحنيا على ناقته تذللا لله حتى يكاد أن يمس جبينه رحل ناقته. هي عظمة الرجال، اللي ما بيشوفوا شيء أعظم من الأخلاق. لو صار ملك الملوك ازداد تواضع، إذا الله أغناكم عزكم أعطاكم الحكم الملك السلطان، تذكروا الأدب القرآني. فلما رآه مستقرا، ملك أضيف إلى ملكه واستقر عنده هو وصاحبته، قال هذا من فضل ربي ليبلوني، نشوف شلون أشكر أم أكفر. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني. ولا محتاج شكرنا، اللي راح نزيد كوكب في كواكب السماء أو عالم من عوالم الفضاء وحميد، في مين يحمد غيركم من ملائكة لا بحصهم لا عد ولا حساب. في حديث قدسي الله يقول يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل منكم، كل كانوا ما أتقيا أتقى واحد صاروا كل من ذلك الأتقى، قال ما زاد ذلك في ملكي شيئا، ما بستفيد شيء منكم، أنا غني عنكم. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وجنكم وإنسكم كانوا على أفجر قلب رجل منكم، لو كلهم فسق وفجر وكفر وملاحدة، ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، أصمد لكم إياها ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله على حسن توفيقه، ومن وجد غير ذلك لا يلوم الله. لو وقت واحد يعمل ناقصة، ليش هيك عملت؟ يحط الحق على الله، الأخي هيك الله قدر علي، يعني هيك جبرني وغصب عني، هذا كذب على الله. وقفك على الله، إن الله لا يأمر بالفحشاء، فإذا أمر ما بيأمر قولي،
بيجيب لك بالزور، هذا من الجهل في الدين ومن التحريف في الإسلام. رواه الإمام مسلم: ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.